Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعنا هبلي دهان دوعلكم دهان دهاديركم أم العالم ذلهم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا أين مايكروفون ميديا حدش سغونكم كعمن قاعد احنا مساهم نالنا ناي كل شيء عمل بستي نايز فيد سبنا أكال كوينكم كتقصلوا سبسكرايب زي قوركم سبسكرايب كبروا لايكن شيرن غيركم نخصهم عقوون بخبرنا عدمكم زي نالنا بارك سمعتي إتو ناي ودب واحد ملو حبريتا هذه زي أريكردنا قوركم نهال لحون كوس أوي خوليهم كل نجار تودي يو سراويت عززت سراويت ون ودب واحد ما أخلاو كوميتي ون كلهم تراخيبهم يم بحد يم زلوا أبي كم زلوا انتهاي جوركم زلوا زر كن الزارة بين دلن مغنياتهم عقد داس زغونة مسوء تتحاز لما عن تحزنا لكم زين ما زين عندنا عندهم قدوسات قدوس زغونس تجرواي ياو كافتم وش زلوا نايد إحنا نتمسر بيت زرخبو حبريتا يو هيو الناس ديدلنا بإذا خاتكم زين جروا متفيلنا حزنا يمزينا ذننا بتعم هسوس هنا حبريتا يو كله هزمنا نخصم عنه ختن قالوا نزياتهم ترى حنتي كونه كلهم تم أزست سراويت خاب كورن لعلي خاب كورن تحت الجلم اللي زبها النجار يلن كلهم كفلت وزلهم هذه تكنولوجيا زي فلت النجار يلن بتليكومنيكيشن غيركا كل نجار تنقص عسول له تأتول له تحضر له كله يفلت وياه نمنتاي زتوسنوا حدش سيم حدش سلكي بخالق جيرم زوج قالوا نايزهم لعلوت عززت سراويتن لعلوت مرحت تجراين سلكم تتقالي فن تدملت لنا انتهي مالتنا ايو فوليت قولوا سلكو قصرهم سيمهم ولا اتو قفو نايت سلكم قفو نايمن براند خمخانو كله اتصاريهم رغيبهم قولوا وزي بنايد حنت مسرا بيت هم زرقوهم دولهم نايد حنت انسا مسرا بيتن ناي تليكومنيكيشنن بمتحبار زغبريو سلازي تو حصص حبريت حزنا لكم مسينا زننا انتي مسلكم سمعتي نتوم ازستن سراويتن ني مرحت التجراين بزي مرحتن بزي ازستن نمقراي عبي يخونه سراح يسرح عليو عبي زغونه اتندرونات هزي ولك اسف هزي الامنت سلكين تفليت اموا عبي كم زلو يفلطيو عبي كفلي عبي بوتا خمزلو اما كاين انت خوينون ولا فتاناي درايفر سيت دي ويس افت الزور زل دي ويس بغونو ايه كفيله زندخ زيون كله زفلط يو التكنولوجيا هزي مالتي سلازي انت يغبر اي ميغبر بعلو عامتو ناي سونتنا مقوتون عبي كم زلخا بدنب سلازريوم دي سوفيستيكيتد زغونه تكنولوجي تعاطقا ينزل ناي بفلاي ناي تركي درون نقلسم نولقسب تارجت جيرن كو قعاد فلاين سلازي حصرنتو نبلوت لنا انت اي مسلكم سمعتي نبل زلنا عززت سراويتم يكونوا لعلوت عززت سراويتم كونوا مرحت التجرايم كونوا ناي ودم مرحتم كونوا كلكم سلكهم قيروا سلكهم قيروا توقفوكم ون دبريوا سلكي موبايل عيل لكم نيو كلن تأتولن توصلن ترسلن تلعلولن كلن يكاتاتلكم يوم زلو ازوي امون طلول زخونه حبريت اي رغصኛ اي توم تهزبنا غرك بلو يخيل او مراره حزن نو ግን እንታይ ከም እንብል ዘለና ፈልጥዎ የሚል ተስፋ ይገብር ንምንታይ አፍቱ ውግእ ግዘና ሃለውን ብዝለዓለ ሆነት እናተዛረብና ቀይሮም ቢሳተላይት ስልክ እዮም ዝዛረቡ ነይሮም ህዝቡን እንተኾነ ምንም ምዝረራባ የድልን እንድሕር ስልኪ عليكم هذه كلن تنداي كلكم سلكي قيروا دبريوا بسرونه يتقمطوا معناتهم اندحروا غنهم امتكم ولا سلكي ايتقمل ينتلكم ون يريهم يزلو تاسلكم بي بين تغبريان كي تلاسي ابي كم زلهم بين يغبريو بتريهم يا تليكومنيكيشن كيدكا انكوان سب سلطانن ازز سراويت نقرانا كلكل يبحقي ግን ኣብ ቴሌኮሙኒኬሽን 7 ተልእኳ ወይ ገንዘብ እንተሂብካ ከምዚሉ ትደልይዎ ሰብ ዝጠፍአኩም እንተልእኩም ድለይሊ ሰብ ዝየበይኒ እንተልኩም እንተልካዮም እዚ ሓደ ዘመደይ ዝገበሩ ከነገረኩም ካብ ትግራይ ዝለኣኸለይና ነገረኒ ማለት እዩ እዚ ሓበሬታ ዝለኣኸንለይ ሓደ ወዲ ገንዘብ ይሰርቆም ሞነጋዳኢቱ ሰብኣይ ገንዘብ ይሰርቆም ሞን ትግራይ ይኸይድ ካብ አዲስ አበባ ማለት እዩ
هذه أب تيليكومنيكيشن كم تزلكم زلخو زخفل كفيلكا زجبر جيركا بيزاهاتكم زو سلك قطر زيستي أبي كم زلو رأي اللي يبلغ تاسل قطري أما قال مهلا وطرح يكونن تودي هادي من أما قال مهيات طرح يكونن أبينا هوتيل كم زلو أبينا خفل خوشت خم زلو ترئيهم نيرا نتو هذا مقالة زلو سب نيروم أما قال خاب دي سعادو ويلهم مالتيو أب كم زي آدم سل هوتيل كم زي أسلت قطر يزلو إلى مو أب تيليكومنيكيشن كفيلو نسخة عامة أب لقهار زلو تيليكومنيكيشن كفيلو نكافتا خفل وصيونا وكافتا ريا خيدو نيرو تقولع أما أخل أب أنتي بصحوتهم خزوز موسو مالتيو ناب أنا أفتخاف تريا مخيادو نيرو نيرو لا يسوي سلطان كعامة بفلاي تدرون حانت جزء سيتن تغير كايو اتو سلكو قصري اتو سيم اتو قفون دحر نغير كايو انت عايز قبر لوكو يزغورو أبيتم بوتان تحل خايف التكايو سلازي انت نحصرون تلنا تلقرات انت نحصرون تلنا تزل حبريت أنا ودب حوحتم يكون جزياوم محدارم كنقركم يا خيت وصو جزياوم محدارون مجلس خفيل تدالي نيرو مجلس هي بدو يحابن هز رخونا أي حبريت الله ومن طلول زخونا حبريتا مالتيو جن أنتم مرحتن عزيزتن سراويت بتعامزي كاوزن لعلي أقداس نجار يلن سلكهم قيرو يحترتنا برت لنا لمنتاي هذا خبر حرس جم فتينا يزنخو هاي كم زل لهم سيفلت بيوم دبريوه سلكهم يتحازو بزي مرحتي بزي عزيزتي بزي كل نجار نمقراي عبد أحمد ندحار أيبلن أب إيران زرقية نجار أب تقرأ كبر يدليت النهو بروحه خاينو بدورن هذا جاهب صحيح زدل زلو أخيبا زقبر زلون أخيبا دي قبر اللو أو خصم النيو كمزين نيو ناتبه هل الزرب زنبرون تخكل يكونن سلازوات أبعلو أفتو ناي أوفيشال بيجوم سلازوس أو يمود بحوحة هنا أو كمزو السلبوتان هيو النمبر كما قالوا أزخوانا بوتا أخيبا غير منو إناين لانيرنا كيدكم كسمعوا تقوليهم سلازي خزر ربي يقولون خمزين لا تأكبنا أننا مخعم كلها لعلوت عزيز السراويت لعلوت مرحتي ودب حوحة لعلوت عبي تعدي كلها بحاجة جزء تأكيد كلهم نعوي حمد يسرح يخاط تقول لها ندحر كم زي بالك عام من ما يتطرطر ندحر عدر رخيبو ندحر كم زي بلا يتطرطر بزحات بان دخ عام أبتقراي تنقص وزلهم تأتو وتوص وزلهم زكاة لهم النوية بزحات بجنزب سعدو ببليونات زوج صار جنزب هذا أتي لنا أبتقراي نا أتمني من أسيات الناتبتن يزلوا عقرقرنا خفتر سلازي تتنقعوا إنا نبل زي كابلكم بأركس نافتونا يوجا جزياو من محدار بتعمد عبيدي يزلوا تهدس ورده تمالي بفلاي خدانا أمانا ناي بايتونا عباي تكراي زوصو مجلسي بتعمد عبيدو ويزلوا مجلس خهبي يلو غازيتنيات صوعي نيرو اتوم غازيتنيات نا بيرو مسوسحو أي لو ما يكونن صباح خنقبرينا لما عندي خالي هزوص نجار سلزقت منا صباح خنقبرينا يلو نتوم غازيتنيات كبري تو بيرونا تادس ورده تمليسهم كم زلو كبعلتم كافتم غازيتنيات حدا حبيرنا له خالي ناي ودب حوحات كعامه مس تسراويت كوينو يا بحد تراخيهم بتعم تايم اقولكم هنا خميجر خام تورهم اي في اللتن كم زي مسألة تهريرن مريرن وسانة كل نجار كقاير زخل وسانة ام وسينا مزلو سيم دولنا دلو زرزر ما يتم نخل سمعوا بتصويت قتيل من ايام زنهو بقى خمزي ايوهم قلم للنول نفر روحنا ايام زلو جن من ممكن حاسب سيقبلنا هزون قد دقيمه قدم موسى يكولو زدل حسر زبل نجار يحيى زمت ازلو كدمي موسى كلهم ما راح ازلهم من ازز سراويتن اذا تليخات النازل خاب ديسابا قليل غيركم كيتريوا سلك خام غياريو بسرو مدو ولا يدلن طفنيا زبحالكم تناي قدم تغورو زنوركم بدبداب يختزرارب تخوليكم سبنا لاخكم سبرئنا نوركم كعام ابزي ترخب هوتيلات عبيت هوتيلات كيدكم ما يتقمطوا عبي احمد زي غورو نجر يلن كم غازان كم تهرانن جبرائيه تግራይ يزبد زلو ندحر كعام يبلن عدل ترخيبو بقليل ندحر نخلكم ابرحو كوينه بدي سوا كوينه سراويت زيبلو بحانت درون حدغه هبصح زخل انت كوينه ندحر يبلن من كاين منتايكم زغبركا زبلو امريكا خم غيرا بعلاني نادبدبتنا على الديان منتايكم زلكا اب تግራይ حدغه منتاي بصحا خطولو ايتولونيا
ناي على خايزن هذه سلازي تتنقعوا حدقا هاي يطمكم بتعامي زت حساسب نجار سلازقون أيام الإخوة من نازلوا إزين نقول كنا هذا وزي أهلا سمعتك شعب غصل جزية سلام دحان وعال دحان هندرو جاو